السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. ان شاء الله يلقاكم كامل بخير. اذا اليوم اختكم عبد الرحمن جابت لكم هذه الوصفة الرائعة تاع حلوة الجلجلانية، تجي مع القلب، تجي كذلك تذوب ذوبان من اروع ما يكون، توالم بزاف لعيد الاضحى المبارك. اذا اللي حبت هذه الوصفة ووصفات أخرى رائعة ما عليها غير تدخل للقناة وتشوف هذه الوصفة وعدة وصفات في القمة. مرحبا بكم معنا، فضلا وليس أمرا اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم كامل جديد إن شاء الله، وما تبخلوش علينا بلايكات. مرحبا بكم في قناة أختكم عبد الرحمن.